Bonjour mes chers étudiants, j'espère que vous allez bien. Ce que je vous présente aujourd'hui, c'est l'introduction à la comptabilité générale. Mais avant de faire l'introduction, avant de savoir, de connaître de quoi s'agit-il la comptabilité générale, donc on doit connaître, ça veut dire quoi une entreprise. D'accord. يعني قبل ما نعرف شنو هي la comptabilité générale خاصنا نعرف l'entreprise où on applique هذيك la comptabilité générale. Donc شنو هي l'entreprise. Donc on commence. Voilà. Donc l'entreprise هي واحد l'ensemble ديال les activités d'une personne ou d'un groupe. يعني ديال واحد البروبريتير، يعني واحد عنده شركه ولا واحد جروب، l'ensemble ديال لي اسوسيي qui travaille pour fournir des biens ou des services. يعني يا اما كنديروا لا برودكسيون ديال لي بيان و ديال لي سيرفيس، اولا كنديروا لا كوميرسياليزاسيون ا دي كليون. يعني لما كنديروا هذيك لا برودكسيون باش نبيعوا لي كليون tout simplement afin de réaliser un bénéfice، باش نحققوا ارباح. مفهوم؟ نعاودو. دونك قلنا لونسومبل ان لونتربريز هو لونسومبل ديال لي زاكتيفيتي كيديرهم واحد البيرسون ولا لونسومبل ديال لي بيرسون اللي هما لي سالاريي ايتترا كي ترافاي كيخدموا باش يصوبوا دي بيان ولا دي سيرفيس ا دي كليون، يعني باش يبيعوهم لي كليون افان باش نربحوا، باش نحققوا ارباح tout simplement. Alors donc هنايا في هذا لو كا عندنا لي زونتربريز، ما كايناش غير ان سول انتربريز، كاينين دي تيب. حتى لي زونتربريز فيها دي تيب. شنو هما هاد لي تيب؟ غادي نعرفوهم. كاينه اون انتربريز اللي هي كوميرسيال. داكور، يعني كوميرسيال يعني ما كتصاوبش، ما كتنتجش tout simplement. كوميرسيال يعني كتشري وكتعاود البيع tout simplement. بحال دابا مثلا اللي كتلقاو دوك الفراشه اللي كيكونوا مثلا في السوق ايتترا، اشنو كيدير؟ كيشري الحوايج بالجمله وكيعاود يبيعهم بواحد الثمن وكيعاود يبيعهم ببياسه. D'accord. Donc voilà, qui achète des marchandises qu'il revend dans le même état. يعني ما غنشري انا دوك الحوايج بالجمله، راه ما غنزيد عليهم حتى شي حاجه، غادي نبيعهم بنفس ليطا. مفهوم؟ الحاجه الوحيده اللي كتبدل هو لو بري. انا كنشريهم بواحد الثمن ديال الجمله، وفاش كنعاود نبيعهم بالبياسه كنزيد شويه باش حتى انا نربح. داكوغ، هذه هي لونتربريز كوميرسيال. مفهوم؟ الوغ سا فو دير achat de marchandises، vente de marchandises. هذه هي ليتاب اللي كاينه في هاد لونتربريز كوميرسيال. ensuite les entreprises اللي هما اندستريال. هاد لي زونتربريز اندستريال هما يعني كنهضروا على الشركات اللي هما صناعيه، كتصنع لينا شي حاجه، كتصنع لينا يعني كتشري دي ماتيير بروميير ياك، وكتحول هذاك لا ماتيير بروميير كترانسفورميه لواحد المنتوج اللي هو واحد اخر وغتعاود تبيعو للكليان. داكوغ، بحال دابا مثلا عندك هذا هو البيسي ياك. هاد البيسي مناش كيتكون من دي ماتيير بروميير. واش البيسي انا غادي يكون هكا واجد؟ راه كاينه واحد لا سوسيتي اللي كتصاوب هاد البيسيات، وهاد البيسيات كتصاوبهم من دي ماتيير بروميير. بحال هنايا عندي ليكرون بوحدها، كتديرها مع الكلافيي ايتترا باش كتصاوب لينا واحد المنتوج في الاخر اللي هو برودوي فيني وكنسميوه بيسي بورطابل تو سامبلومون. داكوغ، غير جوست باش نبسط لكم تحاولوا انكم تفهموا هاد لي تيب ديال لي زونتربريز. داكوغ، هادو سو سون يعني شنقول لك دي كونيسونس دو باز لي فريمون اي ايكونوميست، اي واحد كيقرا ليكونومي خاصو يكون عارفهم. داكوغ، دونك فوالا achat de matière première، transformation، vente de produits finis. انا نعطيكم واحد ليكزامبل اخر، بحال مثلا لو غاتو. انا مثلا بغيت نصاوب واحد الكيك مثلا في واحد الباتيسري، مثلا كي باغيين يصاوبوا واحد الكيك. واش الكيك غادي تكون هكا واجده؟ لا، غادي خاصو الزيت، لي ماتيير بروميير، الحليب، السنيده، خاصو الخماس ايتترا باش يصاوب لينا واحد الكيك اللي هي برودوي فيني، وغيصاوبها وغيبيع لينا بواحد البري اللي هو سبيسيال، يعني واحد بري اونيك. داكوغ، الوغ نكملوا دابا. كاينين دي زونتربريز دو سيرفيس. الوغ نعاودو نغورفورمولا. عندنا دي زونتربريز كوميرسيال كتشري بالجمله وكتعاود تبيع. عندنا زي دي زونتربريز اندستريال كتشري دي ماتيير بروميير وكتحولهم وكنحصلوا في الاخر على واحد المنتوج اللي هو برودوي فيني، واحد المنتوج اخر من غير يعني مغاير على هذوك لي ماتيير بروميير اللي شرينا في الاول. وعندنا دي زونتربريز دو سيرفيس. هاد لي زونتربريز دو سيرفيس بحال دابا مثلا كنهضر على شنقول لك، كنهضر على صالون دو كوافور، اجونس دو فواياج، بغيت نمشي ندير واحد الكونسلطاسيون جيريديك،
بغيت نمشي لواحد مثلا واحد لو ميدسان، بغيت نمشي عند واحد نوطير، يعني يعني غندير واحد الكونسلطاسيون، يعني هذاك هو السيرفيس. دونك هادو كنسميهم كلهم دي زونتربريز دو سيرفيس. داكوغ. دونك جيسبر كو vous avez compris هاد لا بارتي باش ندوزو فريمون لا بارتي لوطر بارتي. الوغ نشوفو دابا لي برينسيبو بارتنير او برونونت. شكون هما لي برينسيبو بارتنونت ولا كنسميوهم بارتنير تاع ديال لونتربريز ولا كنسميوهم بارتي برونونت. يعني اما كنسميهم بارتنير ولا بارتي برونونت. لونتربريز غالبا كيكونوا عندها دي فورنيسور. هاد لي فورنيسور شكون هما؟ حتى هما سو سون دي زونتربريز auprès de qui l'entreprise achète ses biens et services nécessaires pour son fonctionnement. D'accord. يعني مثلا لونتربريز مثلا قلت لك انا كدير البيسيات ياك، دونك هذه اللي هاد الشركه اللي كتصاوب البيسيات اللي كتنتج لينا هاد البيسي ايتترا، منين غتشري ليكرون، منين غتشري هاد الكلافيي، منين غتشري هاد لا سوري، منين غتشري بزاف ديال الحوايج، منين كتشريهم من عند لي فورنيسور. هادوك هما اللي كنسميوهم دي فورنيسور، كتشري من عندهم دي ماتيير بروميير. داكوغ. عندك مثلا يعني دوزيام بارتي برونون عندنا لي كليون. لي كليون هما بيان سور اللي نبيعوا ليهم في الاخر هذاك لو برودوي، سوا كيكون برودوي فيني، سوا كيشري من عندنا واحد المارشانديز اللي هي ديجا اشتي. داكوغ. يعني واحد المارشانديز شنقول لك اشتي وكنعاودو حنا فيها البيع. alors ce sont ceux à qui l'entreprise vend le produit de son activité. عندنا les personnels هما les salariés. D'accord. L'État, ce sont les différentes administrations. Exemple, la CNSS, l'administration fiscale et plusieurs administrations ديال الدولة. Les institutions financières غالبا كنهضروا دائما على les banques qui prêtent de l'argent، يعني كيسلفونا، هما اللي كيعطيونا القروض de l'argent aux entreprises et s'occupent également de leur compte bancaire. ضروري اي entreprise كيكون عندها compte bancaire في هاد les institutions. Les propriétaires qui ont apporté le capital nécessaire. donc les propriétaires هما يعني شكون هما مالين ديال هاد، شكون هما مالين هاد لا سوسيتي، شكون هما مالين ديال هاد الشركه. يعني واش كيكون واحد بروبريتير اونيك، يعني كيكون واحد هو مول الشركه، اولا كيكونوا معاه دي زاسوسيي تو سامبلومون. داكوغ. فوالا دونك اون باس. دونك فوالا هادي جوست واحد الشيما ديال لونتربريز، غير باش تفهموا مزيان غادا تفهموا واحد الحاجه اللي هي يعني دي مو كلي اللي كتلقاهم في لا كونطابيلتي. وغالبا ليتيديون كيقول لك ما عرفتش شنو هو هاد الكلمه وهذا، وكيعقد الامور، كيكومبليكي لي شوز، وكيلقاهم حتى في لي زيكزام ما كيعرفش شنو هي راه شي حاجه بسيطه وديجا راه دازت، ولكن هو اللي ما ردش البال، هو اللي ما ركزش. دونك فريمون حاولوا انه يكون عندكم دي كونيسونس دو باز، تكونوا عارفين بزاف ديال لي مو اشنو كيعنيو. بحال دابا مثلا هنايا كتلقى فلو فيزيك، فلو مونيتير، غالبا كتلقايهم لا بلوبار ديال لي ستوديون كتلقايهم عارفين شنو هما هاد لي فلو اشنو كتعني. الوغ دونك نشرحوا دابا جات المناسبه بيان سور باش نعرفوا شنو هو الفلو فيزيك. الفلو فيزيك بحال دابا مثلا انا مشيت مثلا ندير واحد ليكزامبل هو تري سامبل، مشيت انا بغيت نشري مثلا لو بان، بغيت نشري الخبز. داكوغ. انا مشيت شريت الخبز، يعني لاشا دو بان. دونك لاشا دو بان هذاك هو الفلو فيزيك. داكوغ. انا شريت. داكوغ. وفاش خلصت، يعني خلصت باش شريت هذاك الخبز، هذاك كنسميوه الفلو مونيتير. الفلو فيزيك انا شريت الخبز، يعني خديت الخبز تو سامبلومون، والفلو مونيتير هو الخلاص، هو الفلوس، هو البايمون تو سامبلومون. دونك كيف ما كنشوفوا هنايا في هذا لو شيما، دونك عندنا لاشا دو بيان اي سيرفيس وعندنا فونت دو بيان اي سيرفيس. هادو سو سون دي فلو فيزيك. لي فلو مونيتير اللي هما ريغلومون دي كليون اي ريغلومون دي فورنيسور. داكوغ. دونك لاشا دو بيان سيرفيس هادو بالنسبه لي زونتربريز اندستريال فاش كيبغيو يشريو لي ماتيير بروميير اشنو كيخلصوا؟ كيريغليو لي فورنيسور، يعني كيخلصوهم. فونت دو بيان اي سيرفيس شكون اللي كيخلصنا؟ يعني مثلا انا اونتربريز وكنبيع وكنشري، كنبيع مثلا لي بيان ديالي ولا واحد لو سيرفيس، شكون كيخلصني كليان. دونك كنقولوا في هذه الحاله ريغلومون دي كليون. داكوغ. اون باس. الوغ فينالمون باش نساليو هاد لا بارتي ديال لونتربريز، غير جوست انها تكون عندكم واحد كونيسونس دو باز، تكونوا عارفين شنو هي لونتربريز، تعرفوا لي تيب، تعرفوا يعني تميزوا ما بين الفلو فيزيك والفلو مونيتير تو سامبلومون افون دو كومونسي لانتروداكسيون على لا كونطابيليتي جينيرال، ونشوفوا لي كور اللي غادي يكونوا ان شاء الله في لا كونطابيليتي جينيرال 1.
Alors, donc on distingue flux physique ou réel. Il y a إما كنسميو flux physique ou la réel qui se compose en flux externe بحال flux de biens et services وعندنا le flux interne اللي هو flux de marchandises, de matières dans la structure de production et distribution de l'entreprise. Donc juste هنا كيقول لك واحد distinction ما بين الفيزيك يعني عندنا دي flux physique و flux physique حتى هو فيه deux types. كاين flux externe وكاين flux interne. externe يعني فاش كنهضر على البيان سيرفيس كنهضر هنا في هذه الحالة كنهضر على لا فونت ياك والفلو انترن هنا فاش كنهضر فلو دو مارشانديز فاش كنهضر على لاشا tout simplement d'accord يعني لاشا ديال لي ماتيير بروميير chez les fournisseurs هذه في لا ستركتور دو برودكسيون ولا ديستريبيسيون الفلو مونيتير او فينانسيير ديجا عرفنا هو لي ريغلمون لو ريغلمون tout simplement qui se compose en flux monétaire contrepartie des flux physiques paiement reçus des clients tout simplement d'accord يعني مثلا انا شريت واحد الحاجه ضروري ما خاصني نخلص يعني كاين واحد الكونتر بارتي ما غاديش ناخذ هذيك الحاجه غناخذها فابور هذاك البرودوي ما ناخذوش فابور الا ما خلصش دونك كاينه واحد الكونتر بارتي اللي هي ريغلومون وهذاك الريغلومون هو اللي كنسميوه الفلو مونيتير. D'accord? Donc voilà, j'espère que vous avez compris la partie. Donc si vous avez des questions, n'hésitez pas à le